نصحنا أستاذنا عدم الخوف من الكتابة. لا تخف من الكتابة، لا تخف من الأطروحة، لابد أن تكون شجاعا. أريدك أن تموت موتة سقراط، أريدك أن تموت موتة سقراط. عدم الخوف. أيضا القدرة على الإنجاز، القدرة على الإنجاز. لابد أن تملك ثقة. أنا طالب دكتوراه، لابد بإذن الله أنني أنجز هذه الرسالة. هناك مثل إنجليزي: ماذا تستطيع أن تقدم؟ What do you can do not what do you have. ماذا تستطيع أن تقدم لي؟ أيضا موضوعية، تخصص، قضية الكم. كما قال الأستاذ: اترك الموضوع هو الذي يفرض نفسه. لا أقول أنا أكتب 1000 صفحة أو أختار موضوعا صعبا. أيضا نركز على الجانب التطبيقي. نعم الجانب النظري، لكن لا نركز على هذا الجانب. أيضا التواضع. هذه هي النقاط التي ركز عليها الأستاذ الدكتور طيب بودربالة. أطال الله عمرك سيدي. شكرا. الآن أفسح المجال للأستاذ الدكتورة ليلى بوطمين من جامعة بتنفنين، توضح لنا منهجية الآداب والعلوم الإنسانية. فلتتفضل مشكورة. تفضل أستاذ. شكرا أستاذ. بادئ بدء إعداد بداية اللغة العربية لأنها كومسي كومسا. قبل أن أبدأ في مداخلتي أود أن أشكر كل الشكر الأستاذ القدير والمثل الأعلى لي ولكم جميعا الأستاذ بودربالة، لأنه من القليل من الأساتذة الذين يفتحون المجال ويعطون الفرص للباحثين لتطوير ذواتهم، لتطوير إمكانياتهم وقدراتهم العلمية والفكرية والبروز في هذا المجال. طبعا ما عندوش فكرة الاحتكار، وأقدرك كثيرا أستاذي على هذا. أساتذتي الكرام، زملائي، أبنائي الطلبة، يشرفني أن أكون اليوم حاضرة بينكم لأتكلم، وإن كانت ليس بهذه البلاغة بالنسبة لما سمعنا الآن من الأستاذ بودربالة، لأنني ربما نظرا لتكويني أنا عملية أكثر، يعني je suis vraiment pragmatique, donc et c'est la cause pour laquelle j'ai intitulé مداخلتي méthodologie de la recherche scientifique, ce que nous devons savoir. منهجية البحث العلمي، ما يجب معرفته. وطبعا الفكرة تأتي من التجربة الخاصة ومن تجربتي مع طلبة الدكتوراه الذين أشرفت عليهم والذين ناقشوا. فحاولت أنني أختصر مداخلتي وأن أركز على 3 نقاط أساسية في منهجية البحث العلمي. طبعا لا نختلف كلنا في أنه les normes de rédaction، معايير التحرير والكتابة، هي معايير عالمية. donc il y a des normes universelles. ما كانش ربما الخصوصية تظهر في تبني المقاربة، لأنه نرجع ونتكلم ونأخذ نفس الفكرة اللي كان ذكرها الأستاذ بودربالة، بأنه طبيعة الموضوع هي اللي تفرض علينا المنهج، تفرض المقاربة، تفرض طريقة التجربة، الاختبار، الفرضيات، إلى ما في ذلك من النقاط التي يمكن أن نتحدث عنها بلغة منهجية علمية وعقلانية أيضا.
طبعا النقطة الأساسية اللي كنت النقاط الثلاثة هي أولا المقدمة والخاتمة وكيفية تحرير لي ريفيرونس بيبليوغرافيك. اسمحوا لي قد لانه المداخله باللغه الفرنسيه وانا نحاول انني جالتيرن اونتر هذه الالتيرنونس كوديك دونك جالتيرن اونتر لي دو لونغ باش هكا نوصل الفكره لطلبتي. و je souhaite la bienvenue à ma doctorante غانم parce que j'ai invité beaucoup de doctorants mais malheureusement هما يقريوا عن بالكم في المتوسطه وفي الثانويه ما عندهمش وقت باش ينجموا يتليبيراو دونك يعطيك الصحه اميره bienvenue. هو طالبي ايضا كان في قسم الترجمه. je fais un petit peu éclectique un peu de la traduction, de la sociologie, de la communication, de la linguistique, de la littérature. Donc je papillonne جو بابيون اكثر من طلبه لاني متحره متفتحه على اللغات على التخصصات الى غير ذلك. طبعا اذا ممكن انه جيتيليز باسكو داتا شو بوسيبل بوفي ميدي عايش. دونك قبل ما نرجع لانه النقاط اللي راح نديرهم جي اسيي دو ريكورير اوز إليستراسيون امثله واقعيه باش لهنا الطالب وقت اننا نطرح الموضوع من خلال هاد لو مارياج تزاوج بين مجموعة من المقاربات في علوم في تخصصات مش علوم في تخصصات مختلفة. طبعا énoncer la problématique et les hypothèses. J'ai mentionné que c'est une étape essentielle et incontournable. En effet, toute la recherche est conditionnée, toute la recherche, كل البحث مشروط par la résolution d'un problème, la résolution, la solution d'un paradoxe, la solution ou bien des réponses aux interrogations posées. Donc, c'est أننا نحدد بطريقة الأحسن، الطريقة الأكثر سليمة، الأكثر صحية من الناحية المنهجية. Donc, quand on dit on a énoncé la problématique, ça veut dire on annonce la méthode. On annonce la méthode dans l'élaboration des différentes hypothèses. Donc, لهنا نحدد المنهجية اللي من خلالها بنيت فرضيات البحث تاعي. ولهنا نفتح قوس صغير لأنه كثير من الباحثين حتى في مستوى الطور الثالث يعتقدون انه بحث اللي ما عندوش فرضيه ماهوش بحث علمي. لا، ما عادي البحث يبنى على سؤال رئيسي او اسئله فرعيه. والعكس انا من محبي عدم التشبث بالفرضيه لانه اظن انه التساؤل الاسئله او التساؤل الرئيسي يعطي مجال انه يجعل البحث مفتوح على احتمالات كثيره. اني نخنق جيتوف لا ريشيرش باني نثبت صحه لانه الفرضيه نعلم جيدا هي اجابه مؤقته. سي اون ريبونس ريلاتيف نسبيه و بروفيزوار اون ميم طون، قد تكون صحيحه او قد تكون خاطئه. السؤال راح يجعل الباحث اكثر تحررا لانه راح يفتح له المجال لانه يكتشف ربما متغيرات اخرى غير تلك المتغيرات اللي ربما فكر فيها او افترض. Voilà, افترض، il a supposé sa présence, donc افترض وجودها. طبعا مش راح ندخل بزاف في لي ديتاي mais c'est juste pour dire que c'est vrai la problématique الباحث وإن استطاع أن يوضح وأن يصوغ إذا صح التعبير بطريقة سليمة سؤال بحثي حيث يحدد كل العناصر الأساسية التي سوف يشملها موضوع بحثه، لأنه العناصر من بعد اللي راح نقوم بتحليلها c'est-à-dire le développement des éléments اللي راحين يتبعوا من بعد هي كلها عناصر موجودة في التساؤل الرئيسي، دونك موجودة في إشكالية البحث في مشكلة البحث كما يحدد البعض تسميتها. Voilà pour arriver enfin à la troisième et dernière partie qui porte sur la présentation du plan général. Donc, plan général,
الخطة العامة للبحث donc لهنا بما فيها y compris l'objet de la recherche ayant été défini avec précision موضوع البحث الذي حدد بدقة ووضوح وصرامة علمية. Il convient également de s'arrêter sur la démarche qui sera suivie pour justement réaliser votre recherche. أي بحث عنده طريقة لابد من احترامها واتباعها. Vous devez informer le lecteur également sur les grandes parties qui structurent votre développement. Et l'itinéraire, le massar, voilà, itinéraire, c'est le massar que vous vous proposez de suivre pour justement en arriver à résoudre la problématique posée au départ. Ce sont les grands traits, je dirais, de votre recherche, les grands titres de votre recherche. Ça, c'est pour l'introduction. Donc, في المقدمة, donc, عنا نقدم الموضوع البحث، هدف البحث، إشكالية البحث، فرضية البحث، أسئلة البحث، طريقة البحث، المقاربة، مجمل ما سيتضمنه خطة البحث ومسار البحث إلى آخره. بالنسبة للخاتمة la conclusion ولا conclusion هنا المهم فيها أنها elle تعيد ذكر من جديد السؤال الرئيسي. Donc elle reprend et donne un nouveau sens, je dirais, au questionnement initial formulé dans l'introduction. Donc الخاتمة تعيد ذكر تذكير وإعطاء معنى جديد للسؤال الأساسي، السؤال الأول اللي ابتدأ به البحث. طبعا la conclusion, contrairement à l'introduction, présente deux parties seulement. Donc l'introduction شفنا trois parties. La conclusion donc فيها قسمين فقط. القسم الأول c'est la synthèse de la recherche والقسم الثاني c'est l'élargissement du sujet. Donc, en ce qui concerne la synthèse de recherche, Lena, vous rappelez au premier temps l'objet de la recherche, les grands thèmes de votre recherche, pour ensuite livrer le bilan des découvertes effectuées en tenant compte du cadre dans lequel s'est effectuée la recherche. Donc, pour la synthèse de la recherche, donc راح نعاود نذكر بموضوع البحث بكل الخطوات المنهجية من démarche, approche et méthode, etc. adoptées lors de la recherche. وفي أيضا كجزء ثاني في الجزء الأول اللي هو la synthèse de la recherche نطرح فيه ce qu'on appelle, c'est-à-dire les découvertes. Donc on va livrer le bilan des découvertes donc effectuées lors de la recherche. Donc كل ما استنتجناه طوال البحث ولا طوال أو ما يخص الاستنتاجات العلمية التي توصلنا إليها. طبعا l'élargissement du sujet c'est quoi؟ إنه لابد أن نضع شيء أساسي أو نأخذ بعين الاعتبار شيء أساسي ومهم إنه البحث العلمي ما عندوش نهاية. n'est pas absolu ما هوش مطلق. ça ne veut pas dire que وصلت النتيجة أنا خلاص انتهى البحث في هذا المجال ولا يمكن معاودة مساءلة ما سألناه وإن كان بطريقة أخرى. العكس. donc لهنا حتى وإن كانت la conclusion effectue un retour au questionnement initial bien formulé dans l'introduction, بالنسبة l'élargissement du sujet, il faut bien comprendre que la production du savoir s'insère dans une démarche collective. La conclusion هي مناسبة لأنني أطرح البحث تاعي من جديد لأفتح المجال d'autres perspectives. D'accord? Donc la conclusion, en effet, doit répondre au questionnement initial formulé dans l'introduction. Les rédiger au même moment, il s'agit de l'introduction et de la conclusion en même temps. Donc les rédiger au même moment permet de donner une dimension globale, شاملة et cohérente à la réflexion à deux moments précis.
شكون هما les deux moments هذوما الوقتين الحاسمين الأساسيين. Celui où est formulé un objectif de connaissance et celui où sont élaborés les constats tirés, je dirais, de la synthèse des conclusions ou bien des informations recueillies au cours de la recherche. Donc, la rédaction est pour en terminer, c'est-à-dire pour couronner, je dirais, c'est-à-dire ce qui concerne l'introduction et la conclusion. Donc, la rédaction de l'introduction comme celle de la conclusion se fera lorsque le contenu de la thèse est pratiquement rédigé dans son intégralité. Ça veut dire quoi? L'auteur déposera de toutes les informations tels que les résultats de la revue de littérature, les résultats d'enquête et des travaux de recherche, bon, je dirais sous-entendu des travaux de recherche pour rédiger, c'est-à-dire ces deux notions qui sont, c'est-à-dire d'une importance inégale. Voilà, donc ça c'est l'introduction et la conclusion. هادوما اللي بزاف طلبة الدكتوراه يقول لك يا مدام كون نلقى لو بروميي مو ساي كتبت. C'est vrai parce que مرحلة التحرير, la phase de rédaction, l'étape de rédaction, de passer ce qu'on appelle noir sur blanc, c'est pas une phase facile, c'est pas une tâche facile. يعني قلت لك كثير من طلبة اللي doctorat surtout sciences LMD ils sont jeunes par rapport à sciences donc mais sciences avec الخبرة تاع l'enseignement ويقري les modules de méthodologie etc ويقول لك si j'arrive à rédiger le premier mot زايد فريتها كملتها d'accord. Un autre je peux pas dire معضلة, je peux pas dire معضلة mais معضلة c'est ديلام. مي مشكل نتولهوا له كثير منا ما نحاول اننا نختبر pour expertiser des thèses de doctorat etc. لما نرجع لا ليست بيبليوغرافيك نلقى بزاف الحوايج. Et surtout la liste bibliographique, c'est la cause pour laquelle, c'est-à-dire ce qui m'a incité justement à évoquer ce point, qui est la rédaction des références bibliographiques. عم بالكم اليوم أي علم من العلوم سورتو المنهجية تطورت بطريقة رهيبة جدا. دونك كون ما تكونش عندنا هاد لا ميزاجور رانا نضيعوا يعني في الحق. دونك كل ما نتبع كاينة. اي افون دوبليي لهنا درت فوتوكوبي ستادير الطلبة اللي ما عندهمش مشكل ستادير يقراو في أي اللغات. دونك المرجع ما لقيتوش باللغه العربيه حتى ولو كن نلقاه مترجم مع احترامي لطلبه الترجمه حتى لو كن لقيته مترجم راح ما تكونش ترجمه كما تقرا الكتاب الام الكتاب الاصل فوالا. دونك لهنا écrire des références bibliographiques et citer des documents avec le style APA. انا بزاف جادوبت لو ستيل APA دونك نهرب بزاف ليه. Donc c'est acteur des consignes rédactionnelles les exercées, appliquées, adoptées par la grande majorité des chercheurs, d'accord. Donc لهنا هدية مني la copie هذه واللي راهو intéressé ينجم c'est-à-dire يديها ويدير عليها فوتوكوبي لزملاته. اقراو باللغة الفرنسية, اقراو باللغة الإنجليزية, اقراو بالإسبانية, اقراو بالألمانية. مليح الإنسان يكون متفتح على اللغات. انا كتبت رساله الماجستير تاعي باللغه العربيه و200 مرجع راهم بالفرنسيه والانجليزيه. دونك ماجين دونك لانه كاين اشياء احنا ما اخترعناش يعني الستركتوراليزم ما اخترعناش الفونكسيوناليزم. لابد نروح نقرا بزاف بيير بورديو, نقرا ادغار موران, نقرا غاستون باشلير, نقرا كارل بوبير. توتالور مسيو بودربال هضر على غاستون باشلير. في جانب انا غاستون باشلار نشتي له بزاف فكره التاريخانيه الهيستوريسيتي لا رupture épistémologique دونك التوسير ايضا. دونك هذه الاسماوات بالحبه دا نقراهم في لغاتهم يعني من الاحسن. وحتى وان عجزنا معليش نجم نرجع الى اللغه لغه الام, وان كانت لغه الام هي اللغه البربريه يعني اللغه الامازيغيه. ما ça fonctionne pas si هي التذكير فقط. اول حاجه هي
les références bibliographiques doivent être classées par ordre alphabétique des noms d'auteurs. Donc, تكتب بالترتيب الأبجدي لأسماء الباحثين puis pour un même auteur par ordre chronologique des publications. نفس الباحث سنة النشر. Donc لهنا ناخذ بعين الاعتبار سنة النشر. Quant aux normes, c'est-à-dire de rédaction, voici les principaux cas qui peuvent se présenter. Bon, يمكن أن أقف لأنه أنا نشتي Bon. Les références bibliographiques doivent être classées par ordre alphabétique des noms d'auteurs, puis pour un même auteur par ordre chronologique des publications. Bon, on va commencer par le livre, qui عندما يتعلق الأمر بكتاب. Ça c'est universel, للعربية، للإنجليزية، للألمانية، ما كانش يقول لي يا مدام جبتينا بالفرنسية وش نديروا احنا فيها في الأدب العربي. Non, هذه ça s'applique pour toutes les disciplines. ما كانش فرق. Alors, عندنا هذه الحالة الأولى normalement نبداها ثانية. J'ai donné des exemples, c'est-à-dire des illustrations pour faciliter la compréhension. أعطيت أمثلة باش نسهل الفهم. بالنسبة للليفر في الحالة الأولى كيعود كاين فيها كاتبين. Donc auteur A et auteur B. Auteur on met point. Donc نكتب اللقب. نضع نقطة نكتب هذا في الريفيرونس بيبليوغرافيك نكتب اللقب نضع نقطة نحط لينيسيال سلمون دو نون ترجموها الحرف الأول للاسم entre parenthèses année point titre du livre point lieu deux points maison d'édition دار النشر مكان النشر دار النشر. Exemple Bourdieu, le père de la sociologie. Alors, Bourdieu, virgule, P c'est Pierre, c'est l'initiale de son prénom. On met point, entre parenthèses, l'année de publication, donc 1972. Point, on met le titre du livre, donc c'est esquisse d'une théorie de la pratique. On met un point, Paris, le lieu, deux points, édition du Seuil, ou bien on met Seuil. مكان النشر. مكان النشر. دار النشر. دار النشر. Exemple, هنا le cas اللي فيهم deux auteurs. Le deuxième exemple, j'ai pris Gajo et Mondada. Donc la même chose, نتبع نفس الطريقة. دائما بين قوسين نسبق سنة النشر. نحط عنوان الكتاب donc interaction et acquisition en contexte. مكان النشر فريبور. بلد النشر. Voilà. ouvrage collectif في الحالة اللي يكون استكتاب جماعي أو كتاب جماعي. Voilà. Donc عندنا auteur virgule A la même chose. On met édition ou bien direction. DIR. DIR. Donc عندنا point année, point titre du livre, point lieu maison d'édition. Exemple. Donc لهنا حكمت l'exemple تاع Charoudou et Monguno. Donc D, bon, c'est l'initiale de Mongono, Daniel. Direction, donc 2002, dictionnaire d'analyse de discours, Paris, seul. Le troisième cas, الحالة الثالثة كيعود فيها chapitre فصل من كتاب. Donc فصل ولا مقال. Donc عندنا chapitre ou bien article dans un ouvrage collectif. Donc, auteur, virgule A, année, point, titre du chapitre, point in, A, point, auteur, tiré, éditeur, entre parenthèses, édition. Exemple, pour mieux comprendre comment rédiger cette référence. Donc, Anna Bouchard, virgule R, 1991, point, qui عود article ou la chapitre, نفتح المزدوجتين. Donc, entre guillemets. Donc, interaction, exolingue et production écrite, deux points. On termine là, c'est la suite de titres de l'article. Puis, on ferme les guillemets une fois que maintenant, عنوان المقال, نغلق المزدوجتين.
ونكتب بوان ان ونكتب شكون هما اللي كتبوا لوفراج كوليكتيف اصحابه ونحط ليديسيون نحط عنوان الكتاب فوالا انتراكسيون اون لونغ étrangère مكانه Aix-en-Provence دو بوان بوبليكاسيون دو لونيفرسيتي دو بروفنس إلى هنا نحط لا باج كي يعود ارتيكل نحط الصفحه من تبدا تنتهي تاع الارتيكل هذا داكور تري بيان quatrième cas, c'est article d'un périodique. Périodique, c'est دورية. Voilà. Donc, on a auteur, virgule toujours, l'initiale du prénom, point, l'année, titre de l'article, titre du périodique, volume, VOL, c'est le volume, الحجم. لهنا بالنسبة للحجم نكتب حجم ولا نكتب le numéro du périodique ou de la revue. D'accord? Donc, لهنا, on passe à l'exemple. Ça c'est... Oui, vous avez dépassé. Ah oui, Ça c'est... voilà. Ah, voilà. Ah, l'exemple. Donc, toujours, quand il s'agit d'un article, donc l'intitulé de l'article, entre guillemets, عنوان المقال يكون بين مزدوجتين ونحط étude de linguistique appliquée, numéro 55 et la pagination. Cinquième cas, document en ligne. وبزاف الطلبه اللي ما يكتبوش لي سيت هذه سكون ابل لا سيتوغرافي لا سيتوغرافي تري امبورطونت وتشمل على عناصر عديده اني وهذه هي اللي جوستومون اللي تفيق باللي الطالب راهو خدا من موقع معين بلا ما يذكر المرجع. Parce que c'est facile de trouver الإثبات السرقة العلمية en cas de vol scientifique. Donc, facile à prouver في حالة كيكون justement في حالة كيكون le document en ligne محسوس. Alors, pour le document en ligne كيعود مرجع من le net, من الانترنت. Donc, avant de donner des exemples, nous estimons l'importance d'attirer l'attention de nos doctorants sur certains points tels que. Donc, قبل ما نعطي أمثلة أود أن أثير انتباهكم حول نقاط معينة. أول شيء, ne pas oublier de citer à la fin de la référence l'adresse électronique et la date de consultation. ديما كيما نهز من مرجع من en ligne نكتب l'adresse électronique, نهز l'URL, le lien ونهز en même temps je mets la date de consultation. وقتاش درتو اطلعت عليه. Voilà. Lorsqu'un document trouvé sur le net ne contient pas le numéro de page, dans ce cas-là, on met n.p, non paginé. ما كانش الصفحة. Donc, بس je dois mentionner cela. D'accord? Et lorsqu'un document trouvé voilà, sur le net, de préférable ne pas utiliser un document en ligne auquel la source n'est pas fiable. هذا هو درك مكتر كي ترجع لقائمة المراجع في أطروحة الدكتوراه تلقاها نصها سيتوغرافي ونص لي سيت اللي كاين اللي يهز منهم الباحث كلهم ليس لديهم مصداقية علمية. داكور ne sont pas fiables غير معترف بهم علميا. مواقع وين ما عندناش هي اكثر منها تجاريه يعني في الحق. داكور دونك لهنا il faut faire très attention et éviter justement de recourir à ce genre de site. Voilà exemple. Je donne l'exemple ici. Donc voilà, Anna, je l'ai consulté en novembre 2021. Donc pratiquement, ça fait 2 jours ou 3 jours اللي طليت على المرجع avec بكل أمانة علمية. هاني حطيت لكم وقتاش طليت عليه. D'accord. هزيت و j'ai mis justement le lien et la date de consultation. D'accord. J'ai respecté une norme méthodologique. Très bien. Alors, présentation des références dans le texte. C'est un autre axe. وين راح نشوفوا مع بعضنا كيفاه نحط مرجع في النص بعد وانا نكتب كيفاه فكره قريتها في كتاب معين je dois quand même mentionner صاحب الفكره.
الاساسيه حتى ولا ما خديتهاش كوم اون سيتاسيون كمقتبس. دونك فكره فقط تفكرت باللي je ne sais pas, Chomsky ou Saussure ou bien Jacobson ou bien d'autres linguistes اللي ذكروها وما هزيتهاش كما هي ولكن الفكرة هي لصاحبها. Donc je dois quand même mentionner la référence dans le texte. Justement, comment peut-on mentionner ou bien présenter des références dans le texte? Les références complètes des livres et articles se trouvent uniquement dans la partie bibliographique. وعلاه لهنا ذكرت قبل قليل باللي الطلبه c'est-à-dire ils papillonnent d'une méthode à une autre, d'une norme à une autre. لهنا les notes de bas de page مش محطوطين باش نكتب المرجع، هذيك c'est une ancienne méthode. بكري الكل في مذكراتنا نرجع على المذكره الماجستير تاعي نلقاها كنت نكتب لي ريفيرونس من تحت اون با. دونك دركا نو ومازالوا دونك بغينا نجدوهم شويه. دونك معليش قال لك جديد نحبه والقديم لا تفرط فيه، بس حسن باش حنا اللي قلنا لازم نتبعوا المنهجيه الحديثه، المنهجيه الجديده، منهجيه متطوره. دونك les références complètes des livres et articles se trouvent uniquement dans la partie bibliographie. Donc tout ce qui concerne la maison d'édition, le lieu d'édition, le titre complet, etc. احنا في وسط النص واش نلقاو فقط في la référence le nom de l'auteur, 2 points, l'année, 2 points, la page, laquelle caille. D'accord? Donc on n'écrit pas les références bibliographiques au niveau des notes de bas de page, ancienne méthode. Donc les notes de bas de page sont réservées à des remarques, renvois ou éclaircissements dans le texte. كتبت مصطلح غامض، دونك نحط نجمه ولا نحط واحد نرجع للهامش نكتب نشرحه واش هو هذا المصطلح وشكون يقالو اكسترا. داكور تري بيان. الوغ pardon avant d'arriver ici. Toujours, c'est-à-dire dans la présentation des références dans le texte, donc là, ça y est pour les notes pas de page, la référence se résume aux éléments suivants. Nom de l'auteur, année de publication, page. Page, صفحة واحدة ou plusieurs pages, laquelle الفكرة كانت étalée sur 2-3 pages, ça dépend. D'accord? Alors, exemple, voilà. Voilà, exemple. Donc, j'ai essayé d'écrire une ligne, j'ai mis la référence, puis j'ai continué. D'accord? Donc, la technique du récit de vie s'intègre dans la perspective ethnosociologique. نرجع الفكرة شكون يذكرها، شكون يتكلم على هذه، Berthaud 1997. Donc, en ce qu'elle comprend une série de témoignages sur l'expérience vécue d'un même objet social. كمل الفكرة تاعي. D'accord? Donc, هو بعد هضر عليها aussi. بس هذه فكرة تكرر عليها ولكن الكلام هو كلامي أنا اللي قاعد نكتب. Mais ça n'empêche que je dois quand même mentionner la référence dans le texte. Exemple 2, c'est le cas où l'auteur est cité dans le corps du texte. هو اللي هضرها. Alors dans ce cas-là, la citation doit s'articuler à votre texte en respectant la syntaxe. Voilà. Donc لهنا عنا Philippe Blanchet et autres rappellent que pour l'école de Chicago نكتب أنايا نحل parce que هذا c'est une citation مقتبس donc لازم نحل مزدوجتين ونكمل. D'accord? Exemple. Donc exemple, il s'agit dans cet exemple d'une citation qui dépasse une certaine longueur, ne sont pas incluses dans le corps du texte. Dans ce cas-là, on met en retrait avec une taille de caractère plus réduite. لهنا ما خرجتليش. كي تعود la citation المقتبس dépasse les 3 lignes يتجاوز 3 أسطر. Dans ce cas-là واش ندير نقطتين ندير un retrait de 0,3 cm etc. نجبد le texte ونكتبوا بان كاركتير تسمى ان تاي دو بوليس صغيره. داكوغ ان تاي دو بوليس صغيره اقل لك انا نكتب بال12 نكتب بال10 فوالا باش تبان. لهنا ما خرجتليش
Malheureusement, j'ai essayé, mais j'ai pas réussi quand même. Voilà, j'ai essayé نكتبها برك juste un caractère صغير باش تبان بركة باللي c'est une citation ونكتب على الآخر Mukili, Alex, la référence, donc 1996, la page 182. D'accord. Alors, exemple, auteur cité par un autre auteur. ساعات احنا نلقاو فكرة ذكرها كاتب ولكن هو خداها من كاتب واحد اخر. نقلا نعطيك الصحة سي لو مو. الله يبارك. نقلا عن وانا قاعده نفتش عليها عندي سمانه. الوغ شوتس لهنا سولون لوكيل لو موند سوسيال ما مش نقول لك نقلا هذه بزاف. دونك شوتس سولون لوكيل لو موند سوسيال اي سولوي دو لا في كوتيديان او اوردينير بور سيت اوتور نفتح مزدوجتين. Le but des sciences sociales est l'explication de la réalité sociale telle qu'elle est vécue par l'être humain qui vit sa vie quotidienne à l'intérieur du monde social. نحط l'auteur Schutz, la référence تاعو بعد كندير virgule cité par Gange 1992 numéro 2 page. de préférence نرجع للمصدر الأصلي هي بس احنا لازم نذكر لوتور اللي ذكرها عن هذه هي عن فلان ابن فلان قال. Voilà, donc il me reste qu'à vous remercier pour votre attention وجespère que حكمتوا أشياء مهمة في كل خطابي المنهجي اللي يتكلم عن المعايير المنهجية في العلوم الاجتماعية والإنسانية. أشكركم على الصحة. التي ركزت فيها بالدرجة الأولى على الناحية الشكلية وبطريقة ذكية ومحكمة استطعت أن تتكلم عن هذه القضايا الاستراتيجية، لأن الشكل مهم. تصوروا الشكل بالنسبة للرسالة يشكل 50%. في الرسالة فيها الشكل والمضمون، والشكل هو المنطلق الأساسي. تصوروا إنسان يرفع دعوى أمام المحكمة فيها الشكل والمضمون، إذا رفضت هذه الدعوة شكلا فإن الموضوع المضمون لا ينظرون إليه أبدا. إذن الشكل هو أساسي بالنسبة للرسالة، والشكل هو عالمي، لأن هذه القضايا التي تكلمت عنها الأستاذة الفاضلة هي قضايا عالمية معتمدة عالميا، معايير عالمية، وبالتالي لا بد من احترامها، لا بد من توظيفها. والأستاذة في الحقيقة قدمت هذه الأمور انطلاقا من تجربتها وانطلاقا من دراستها بطريقة رائعة محكمة، وأشكرها على هذا التحكم في الموضوع. والأستاذة راهي في الحقيقة تشرفنا لأنها عضو في المخبر، هي عضو أساسي في المخبر الذي نسيره في هذا القسم. إذن هذا شرف عظيم أن الأستاذة أسهمت بهذه الطريقة المحكمة الذكية في إنجاح هذا اليوم الدراسي. الأستاذة تكلمت عن غاستون باشلار، وغاستون باشلار هذا أسس ما يسمى بالإبستيمولوجيا. الإبستيمولوجيا هي علم المعرفة، وعلم المعرفة في الحقيقة هذا باشلار قدم دكتوراه في الفيزياء، إنسان مختص في الفيزياء. درس الشق الأول من حياته الفيزياء العلوم، وحارب الأدب، حارب الأسطورة والخرافة والقصة الشعبية وما يسميه بالمتخيل، المتخيل الليلي، كل ما يتعلق بالمتخيل حاربه. إذن قضى نصف حياته في محاربة الأدب والأساطير والخرافات والمتخيل، لأنها في اعتقاده في البداية معادية للإبداع، معادية للفن، معادية للعلم. وكتب كتابا مشهورا في الإبستولوجيا هو لو نوفيل إسبري سيونتيفيك، العقلية العلمية الجديدة. ولكن هذه المعاشرة لسنوات طويلة مع الأدب والفنون وهذه الشوائب التي تعوق تطور العلم
هذه المرحلة جعلته يكتشف أهمية الفن وأهمية العلم، وحقق ما يسمى بالقطيعة الإبستيمولوجية. في النهاية تراجع عن هذه الأمور ورجع إلى الفن وإلى الأدب، وأصبح من كبار منظري النقد الأدبي. الطريقة هو أسس ما يسمى بالمنهج الموضوعاتي في النقد، لا ميثود تيماتيك أو كريتيك. إذا أحدث ثورة في الأدب لأنه اكتشف هذا العالم، عالم المتخيل، ما يسميه المتخيل الظلامي. لأن الإنسان يعيش وفق مكونين أساسيين: المتخيل النهاري العقل، والمتخيل الليلي هو المتخيل، هو الأسطورة، هو الخرافة، هو اللاشعور، هو هذه المكونات الأساسية للإنسان. وأسس طريقة مهمة، نظرية مهمة، هي نظرية القطيعة الإبستيمولوجية. وهذه تعني لكم القطيعة الإبستيمولوجية: الطالب الذي لم يستطع تحقيق القطيعة الإبستيمولوجية أثناء إنجاز رسالته فهو طالب فاشل. ما معنى القطيعة الإبستيمولوجية؟ القطيعة الإبستيمولوجية تقوم على التراكم المعرفي. يجب عليه أن يحقق تراكم معرفي عظيم على غرار ما حققه علماء النهضة وعلماء عصر التنوير. تصوروا هذا غاستون باشلار يعطي مثال على غاليلي، اسمه به غاليليو هذا اكتشف بأن الأرض تدور حول الشمس وحول نفسها، بينما النظرية التي كانت سائدة لقرون طويلة هي أن الشمس تدور حول الأرض، نراها تشرق من الشمس وتغرب في الغرب، نراها بأم أعيننا. هو جاء بنظرية مخالفة. إذن أحدث قطيعة إبستيمولوجية نتيجة هذه التراكمات المعرفية. إذن على مستواكم يجب أن تحققوا تراكم. الطالب الذي لا يحقق تراكم معناها القراءات والعمل والاجتهاد فإنه لا يستطيع أن يؤسس لمعرفة ولا يستطيع أن ينجز رسالة. إذن على مستواكم يجب تحقيق هذا التراكم، هذا الزخم من المعارف والقراءات والعلوم. عندما تصلون إلى درجة متقدمة من تحقيق التراكم تستطيعون إنجاز الرسالة، لأن المعرفة لا تقوم على الفراغ. ما بني على باطل فهو باطل. بالنسبة لغاليلي قال كل النظريات السابقة باطلة لأنها بنيت على باطل، وما بني على باطل فهو باطل. يجب التراجع عن العلوم القديمة والمعارف القديمة لأنها باطلة وننطلق انطلاقة جديدة. إذن عليكم عندما تصلون مرحلة متقدمة من التراكم والبحث أن تنطلقوا انطلاقة جديدة وتتراجعون عن النظريات والمعارف القديمة. شكرا أستاذنا، شكرا أستاذة ليلى بوطمين، بارك الله فيك. استفدنا من هذه المحاضرة. ركز الدكتور قال القراءة المعرفية. القراءة المعرفية هناك مقال حدد لنا، قرأته، حدد لنا باللغة الفرنسية، حدد لنا من هو المثقف، من هو الباحث. قال لك من بين الشروط المثقف يقول لك ان كادر، كي نقول ان كادر بمعناه مثقف، ان كادر كي نيكري با، المثقف الذي لا يكتب. يقول ايضا au moins 2 livres par mois et de différentes cultures. au moins 2 livres par mois et de différentes cultures. لابد من الباحث أن يتنوع في القراءة، لا ينحصر فقط كما قال أستاذنا دكتور طيب ودربة، لا ننحصر فقط في مجال الأدب. نقرأ علم النفس، نقرأ علم الاجتماع، نقرأ الفلسفة، نأخذ من كل روض زهرة، نأخذ من كل روض زهرة. دون إطالة الآن أفسح المجال للأستاذ الفاضل الأستاذ عبد العزيز فضالي في مداخلة بعنوان إشكالية البحث بين الواقع والمطلوب. فليتفضل. السلام على أشرف المرسلين. حقيقة أنا سعيد
يحضر هذه الندوة التكوينية المنظمة لفائدة طلبة البحث الجامعي أو طلبة الدكتوراه. بداية أود أن أعترف أني لم يترك لنا الدكتور المحترم الدكتور سي طيب ما نضيفه، ولا السادة المتدخلون لم يتركوا لنا جديدا، بل أثيرت كل هذه القضايا ومرت في مداخلات السادة، وإني أثمن كل ما جاء في مداخلتهم، وفي الحقيقة نعترف كذلك أننا أفدنا منهم أيما إفادة، وفوق كل ذي علم عليم. موضوع المداخلة دون إطالة، وهذه خصوصيتي، أنني دائما أحب الاختصار وأحب السرعة، والأستاذة تحدثت منذ حين عن الأستاذ المحترم تحدث عن عصر السرعة، ومن ثم في الحقيقة عنوان المداخلة هو جدوى البحث العلمي الجامعي في عالم اليوم، وبلور بصيغة أخرى هي إشكالية البحث العلمي الجامعي بين الواقع والطموح. Firstly, j'adresse mon discours aux révolutionnaires. أستاذة منذ حين قالت أنا ريفوليسيونارية، معناها تغييرية ثورية، وأنا أحييها على هذا المصطلح. ومن ثم أقول يواجه البحث العلمي الجامعي في عالم اليوم تحديات متعددة الجبهات، إذ لا يمكن تجاهل ما توسم به بحوثنا من عدم دقة وعدم قدرة على مواكبة الركب الحضاري الراهن الذي لا يعترف بالرداءة وضعف المنتوج في ظل المنافسة الشديدة والرهيبة التي تفرضها مراكز التحكم في سيرورة وتيرة التطور والتسابق نحو مراتب الصدارة، وهذا تجسيدا لشعارات التحدي التي تلوح من حين إلى آخر كشعار البقاء للأقوى والبقاء للأصلح. وهذه كل أمور مرت في مداخلة الأستاذ الدكتور المحترم، ولذلك احنا يسمونا اتباع المدرسة البودربالية، يعني المصطلح ديما راه موحد والفكرة نفسها. ومن ثم هذه الشعارات أقول التي تلوح من حين إلى آخر البقاء للأقوى والبقاء للأصلح، لا مجال للرداء في عالم اليوم من أجل عالم أفضل نكون أو لا نكون، إلى غير ذلك من شعارات تمجيد التطور والمنافسة وتحقيق السيادة والريادة. أعلنت إشارة الصراع الحضاري بين الأمم والشعوب لاقتحام ميادين التنافس، فكانت الدافعية إلى ركوب قوارب العلم والمعرفة متفاوتة التموقع. فمن الشعوب من دفعه إلى تحقيق المستحيلات حب المغامرة والمجازفة كما هو معروف عند الأمريكان، ومنهم من دفعه إلى ذلك حب التحدي والمواجهة كما هو معروف لدى اليابان، ومنهم من يدفع إلى ذلك دافع الشعور بالعظمة والأحقية في كل سبق مثل ما هو معروف عند الألمان، ومن الشعوب من يدفعه إلى تحقيق التطور هاجس حب الاكتساح والاستيلاء على الأسواق العالمية والدولية مثل ما هو معروف عند عملاق العصر الصين. ومن خلال هذا التوضيح نفهم أن الدافعية هي محرك فعال في معركة التطور، بما في ذلك ساحة الأبحاث في مختلف العلوم الإنسانية منها والتكنولوجيا، ليعلم الجميع والجميع يعلم أن مسار التحكم في فاعلية البحث لا بد أن تخضع للسلم التدريجي أو التدرجي الذي لا يقبل القفز عن المراحل، ويتمثل هذا السلم في المراتب المعرفية الشهيرة المعروفة: المعرفة والمعرفة المهارية العملية ومعرفة التواجد ومعرفة التواجد المستقبلي. Ce qu'on appelle les 4 savoirs. C'est le savoir et le savoir-faire et le savoir-être et le savoir-devenir. إذا استقرت في أذهاننا هذه التمثلات نكون حينئذ قد استوعبنا الهدف من هذه الأوقات والجهود والطاقات التي نهدرها في كثير من الأبحاث التي لا تقدم جدوى في عالم اليوم أمام الحاجيات والتحديات الملحة التي يفرضها الواقع الاجتماعي والواقع الفكري والثقافي والصناعي والصحي والاقتصادي وغيرها من الميادين. إن موضوعات البحث الجامعي وإشكالاته
على ما هي عليه اليوم هي إشكالات في حد ذاتها إشكالات. فإن نحن أجرينا قراءات متفحصة في الإشكالات التي يطرحها البحث العلمي الجامعي وجدواها ومآلها في نهاية المطاف لوجدنا أن هذه الإشكالات لا تكون إلا استفهامات وتساؤلات حول قضايا معرفية سيتحدث عنها الباحث ويسردها سردا وصفيا تقريريا لا تتجاوز حدود التعريفات والخصائص والمميزات والتاريخيات التي ترهق قدرات الباحث، ولا تقدم في البحث العلمي مثقال ذرة. لقد طغت عن أبحاثنا النزعة الإنشائية التي تسعى إلى رص عدد كثيف من الأوراق حتى تضيق دفات النسخة منها، وقد وصلت في بعض الأحيان عدد 1000 صفحة، لا لشيء سوى أن القدامى قالوا فقلنا واقتفينا الأثر. إن موضوعاتنا وإشكالات أبحاثنا وبكل تواضع ودون تحد أو تطاول هي في حاجة إلى مزيد من الدقة في الاستهداف، بل الإلحاح الاجتماعي والواقع الفكري واللغوي والثقافي يفرض علينا ضرورة الاستجابة لأزمات وإشكالات الواقع التي لا يمكننا أن نبغي عنها حولا، فالواقع والمجتمع يدينان أئمة الفكر والأدب والعلوم الإنسانية قاطبة، لا لشيء سوى أن أبحاثنا العلمية لا تزال في معزل عن حل إشكالات الواقع الفكري والثقافي والفني، ولا يخفى عنا ما للغة وللأدب والفكر والفن من وظيفة اجتماعية كان يضطلع بها منذ القرون الأولى. قد يسأل سائل منا إذا ما عسى أن يتناوله البحث العلمي من موضوعات وإشكالات، وما هو نوع الإشكالات التي يمكن للطالب الباحث الجامعي أن يطرقها؟ نقول من باب التذكير أن الأطروحة في مفهومها اللغوي والاصطلاحي تعني طرح الرأي وطرح الجديد للنقاش والحوار، ولا تقف الأطروحة إلا على آراء وأفكار سابقة يعمل الباحث الجديد على دحضها أو إبطالها والبرهنة على الرأي البديل أو الفكرة التي يطرحها كبديل عما سبق. هكذا نكون قد نأينا بالبحث عن تلك المعرفيات والإنشائيات والموضوعات المستهلكة التي تتداول بين الأوساط الجامعية وتتكرر من سنة إلى سنة ومن جامعة إلى أخرى دون التفاتة إلى هذا السيل العرم من الموضوعات المتكررة. إن البحث العلمي لا بد أن يحوم حول أزمات وإشكالات عالم اليوم التي تستدعي وتستحق بذل الجهود وبذل جهود الباحثين من نخبة الطلبة لتقديم الحلول لينفتح البحث الجامعي وفي كل الاختصاصات على الواقع مسهما في توفير ما تتطلع إليه العلوم الإنسانية وعلوم اللغة وعلوم اللغة والفكر والأدب والفن من طروحات لكل المشاكل والأزمات الإنسانية التي بدأت تفقد كثيرا من مقوماتها. لا بد لإشكالية البحث أن تحمل تحديا وتحمل صراعا علميا بين الطالب والباحث، بين الطالب الباحث ومشرفه. أعيد وأقول لا بد لإشكالية البحث أن تحمل تحديا وتحمل صراعا علميا بين الطالب الباحث وبين مشرفه. لقد تحدى الهدهد مشرفه النبي سليمان في رحلة بحثه التي جعلت سليمان يعزم على معاقبته إن هو لم يبرر سبب طول غيابه. ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأذبحنه لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو لياتينني بسلطان مبين. النمل 21. فأعلن الهدهد تحديه أمام النبي سليمان قائلا أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. فما على سليمان عليه السلام إلا أن ينظر في هذا التحدي ويختبر مدى صدقه وصوابه، فكانت الحقيقة التي جاء بها الهدهد مغيرة لكثير من المعطيات، بل غيرت مجرى حياة أمة كاملة. ومنه فلا مانع أن يجري التحدي بين الطالب ومشرفه في جو من الاحترام والتقدير والحوار المتبادل والبحث التشاركي، وفوق كل ذي علم عليم. إنها سنة رحلة العلم عبر القرون والعصور. لقد خالف يونغ وآدلر أستاذهما سيغموند فرويد في كثير من المسائل وهما من تلامذته، وأثبتوا صحة أطروحتهما وفندوا له كثيرا من الآراء.
حضور الكريم من الطلبة الباحثين والضيوف الأعزاء المحترمين، إنكم تعيشون زمنا متسارع المحطات وتعايشون مستجدات وتحديات على جميع المستويات. ترون بأعينكم ما تتطلبه الحياة من جد وجيد وجديد، فلا مكانة للقديم ولا مكانة للمستهلك، وإنما يكون الاعتبار للعبقرية التي تأتي بما لم يأتي به الأوائل وإن كنتم الأواخر زمانكم. إن السعي من أجل تخليص البحث العلمي من الإرهاقات النظرية والموضوعات الوصفية والدراسات الأدبية السردية والكلاسيكية مطلب آن من أجل إعلان القطيعة المعرفية التي تعد أساس النقلة النوعية والقفزة الفاصلة بين مقاطعة القديم واقتحام عالم الجدة والابتكار، على حد تعبير باشتر صاحب نظرية القطيعة المعرفية، وقد أفاد فيها الدكتور المحترم أيما إفادة، حيث يرى أنه من الأهم أن نقاطع القديم من العلوم ونقتحم العوالم الجديدة ونركبها، إذ الإبداع أحيانا يكون بمثابة القفز نحو المجهول، وأن هذا القفز نحو المجهول لا يعني الانطلاق من فراغ، وإنما يعني تخليص البحث من المألوف والسير به نحو عوالم جديدة تواكب متطلبات العصر. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. الرحمن الآية 33. حري بنا أن نتوقف عند مقولة أحمد أمين التي سردها منذ حين زميلي الدكتور المحترم الدكتور الجمعي بن حركات، وهو يصف لنا مهمة البحث الجامعي، وهو يصف لنا مهمة الجامعة ومهمة البحث العلمي الجامعي وأهداف الأطروحة الجامعية. المقولة يقول أحمد أمين: وتعلمت من هذا الوسط أن ميزة الجامعة عن المدرسة هي البحث، فالمدرسة تعلم ما في الكتب والجامعة تقرأ ما في الكتب لتستخرج منها جديدا، والمدرسة تعلم آخر ما وصل إليه العلم، والجامعة تحاول أن تكتشف المجهول من العلم، فهي تنقد ما وصل إليه، تهدم رأيا وتبني مكانه رأيا آخر، وهكذا هذه وظيفتها الأولى والآخرة، فإن لم تقم بها كانت مدرسة لا جامعة. ختاما، إن البحث الجامعي لا ولن يفيد ما لم تجمع الجهود من أجل مشروع موحد يوجه الإشكالات ويطرح الأزمات ويقدم الحلول ويتوصل إلى حل كل الأزمات. أشكركم على حسن الإصغاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز فيضالي على هذه المداخلة. الأستاذ عبد العزيز ركز على عدة نقاط، ركز على الإشكالية. حقيقة البحث العلمي يقوم على الإشكالية، هي جوهر الموضوع. ركز أيضا على الدافعية، ركز أيضا على المعرفة المهارية، وهي الأساس في كتابة البحث. ووصل إلى خاتمة قال: نحن الآن نعيش في عصر السرعة، علينا الاستفادة من الزمن، كما قال الأستاذ الدكتور طيب دربالة، وركز عليها أيضا الأستاذ عبد العزيز فيضالي. حقيقة نحن الآن نعيش في عصر السرعة، نعيش في عالم الجنون. نحن الآن نعيش في عالم الجنون، علينا أن نعيش لحظة، ساعة، دقيقة، ساعة، يوم، شهر، سنة. علينا الاستفادة من هذا، طبعا من هذا الزمن، وتكون لدينا نظرة مستقبلية لكتابة ماذا؟ لكتابة البحوث. إذا مرة أخرى شكرا سيدي على هذه المداخلة. أما محدثكم فأركز في هذه المحاضرة على المنهجية العلمية
في إنجاز رسالة دكتوراه، المنهجية العلمية في إنجاز رسالة دكتوراه. أولا لابد على الباحث معرفة الأسس، معرفة القواعد والتقنيات والأساليب المنهجية، وهذا عن طريق التعرف على هذه القواعد العلمية. كما لا يستطيع الباحث أن يصل إلى الحلول المناسبة لحل المشكلة التي يسعى إلى حلها إلا عن طريق توظيف هذه المنهجية، هذا بأسلوب علمي أكاديمي بحت، معتمدا على الحجج والأسانيد، وهذا بما به